كما ينبغي لجلال وجهك العظيم سلطانك يا كريم يا حنان يا منان ذا الجلال والإكرام. اللهم اهدنا عاقبتنا في الأمور كلها، اللهم اهدنا عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا والآخرة. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك، وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربي إني ما أنزلت إلي من خير فقير. ربي إني ما أنزلت إلي من خير فقير. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا بجنتك، ومن يقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. واجعل الجنة هي دارنا وقرارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك وقدرتك وجودك وكرمك يا أرحم الراحمين. الله سبحانه وتعالى الله نبيك القرآن العالم حافظ اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على يا الله صل وسلم على اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وصلى الله تعالى على حبيبه محمد وعلى اله واصحابه اجمعين.